سلام. La vidéo تاع اليوم راح نهضروا فيها على l'écran total كما راكم شايفين، la marque VG. بعد ما جربته 4 mois وراح نمد لكم رايي الصريح على هذا l'écran total. يعني اولا هي une marque algérienne كما راكم شايفين، وال flacon هذا ولا tube هذا يهز 75 ml، يعني 75 مليلتر، يعني الكمية لاباس بها. لازم تعرفوا بلي هاد le produit فيه يعني زوج انواع، يعني l'écran total هذه فيها زوج انواع، الكلاسيك اللي هي البيضاء وال teintée. انا شريت ال teintée يعني باش n'éviter عليا ال BB crème ولا CC crème. وكاينه حاجة اخرى، كاتبين باللي تصلح لجميع انواع البشره. هنايا رانا معاهم d'accord، parce que انا عندي بشره حساسة ومختلطة وما دارت لي والو، يعني ما تحسس منها وجهي، ما خرجت لي مثلا les boutons ni والو. يعني كيما راكم تشوفوا في la vidéo، la texture تاعها، la teinte تاعها. نبداو بالعيب الاول واللي هو البشرة ما تتشربش هاد l'écran total، تخلينا des traces بويض على البشرة او على الوجه تاعنا. اضافه الى ذلك انها تقدري تقشريها عادي، يعني تخلي لك قشور هكا على البشره. نروحو للنقطة الثانية، كاتبين لك très haute protection SPF 60، يعني راهي عندها حماية عالية من الشمس. انا هنايا ناكد le contraire، يعني ما عندها حتى علاقة بالحماية من الشمس. انا بالعكس ولاو داروا لي des taches brunes، يعني هنايا ياكد لك باللي ما حماتنيش اصلا من الشمس، يعني big flop. Et en plus كاتبين لك résiste à l'eau، يعني هي ما حماتش وانت مش مقيوس بالماء راح تحميك وانت مثلا غسلت ولا عرقت ولا، je pense pas. كاتبين ثاني sans parfum، هنايا oui هي ما فيهاش ريحه. يعني كاتبين ثاني تصلح enfants et adultes، انا هنايا صراحة ما جربتهاش les enfants. اخر حاجة اللي هو le prix، normalement 80,000 او اقل شوية. هذه هي المعلومات اللي كنت حابة نمدها على l'écran total من la marque VG. انا pour moi le produit هذا big flop، يعني protection zéro بمعنى الكلمه. هنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo، ما بقى عليا نقول لكم غير سلام.